عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم اثاث ثقة دائما بالجديد. بعد ما شفتوا ارابكس 1، هذا ارابكس 2 اللي خرج الله يبارك. بعد ما خدمنا الاولاني وعندنا فيديو تاعو، انا جبنا لكم ارابكس في ال nouveau modèle 5 places. خوتنا هذا ارابكس مخدوم كاع bois hêtre، فيه banquette تاع 3 places وعندك banquette تاع 1 place و 1 place، ça fait 5 places. زدنا له طابله toujours bois hêtre، زدنا له deux poufs الله يبارك خاوتنا، toujours bois hêtre la couleur finition كامل مخدوم الله يبارك خاوتنا. ارابكس هذا اللي صارت عليه طلبيات اثاث ثقة، خمت المشاهدين تاعها والزبائن تاعها، وانا وفرنا لكم ان شاء الله. واي حاجة تحبوا تعرفوها اتصلوا بنا على الارقام تاعنا وحنا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خاوتنا هذا ارابكس اللي خدمنا له الماطا تاعو بال D 30، الصورة تاعو ما شاء الله هاي لكم راكم تشوفوها على المباشر. البلاصة تاعو فيها قاعدة مريحه خاوتنا، شوفوا الله يبارك finition كامل مكمول. La base تاعنا في اثاث ثقة هي la finition. واش نقول لكم خاوتنا، ان شاء الله هذا ارابكس في ال nouveau modèle اللي وفرناه لكم في محل اثاث ثقة. السعر تاعو انا دايرينو 17 و800 بالنقل حتى الباب الدار على 58 ولاية. خاوتنا اي حاجة تحبوا تعرفوها اتصلوا بنا على الارقام تاعنا وحنا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خاوتنا واش نقول لكم ان شاء الله نكون خفاف عليكم وبعد الكلام سلام.